ضع قطعة من الزنجبيل في فتحة الشرج لمدة 7 دقائق قبل النوم، ستجعلك كالحصان كل ليلة مهما كان عمرك. سوف تستعد شبابك وحيويتك، ولكن في بداية الأمر سنطرح عليك عزيزي المشاهد بعض الأسئلة الهامة للغاية. هل أنت مصاب بمرض السكري وتريد تحسين مستوياته؟ هل تبحث عن أفضل علاج طبيعي مناسب لمشكلة الضعف أو العقم؟ هل تعاني من أمراض القلب ومشكلة ارتفاع ضغط الدم؟ وماذا عن أمراض الكبد وحصوات الكلى؟ ماذا لو أخبرتك أنه يمكنك أن تعالج التهاب البروستاتا فقط بمكون واحد، وهو متوفر في منزلك وأنت تتجاهله؟ نعم عزيزي المشاهد، إنه الزنجبيل، هذا النبات الخارق التي من الله به علينا وجعل فيه فوائد قادرة على شفاء الكثير من الأمراض. ولكن كيف سوف نستخدم الزنجبيل بالطريقة الصحيحة؟ كل ما عليك هو أن تشاهد هذا الفيديو للنهاية، وفضلا وليس أمرا صلي على النبي ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت الزنجبيل ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يستخدم الزنجبيل منذ آلاف السنين كنوع من أنواع التوابل ومكون أساسي في الطب التقليدي، وقد أثبت بالفعل فوائده الجمة في علاج الكثير من الأمراض. وقد يستغرب البعض من عنوان مقطعنا اليوم، وهو وضع قطعة من الزنجبيل بداخل الشرج. هذه الحركة يظنها الكثير من الرجال والنساء أنها أمر مستحيل، ولكن هذا الشيء الصادم يعد بمثابة كنز صحي لجسمك. فهذه الحركة تساعد في علاج التهاب وتضخم البروستاتا وضبط معدلات السكر في الدم. ويفرز الزنجبيل زيوت طيارة قادرة على علاج دهون الكبد، وتعمل أيضا على تطهير الجسم من الفضلات المتحجرة، وتقتل الميكروبات والفيروسات في الأمعاء والقولون، وتتخلص من ديدان البطن على الفور. فعند استخدامك للزنجبيل بهذه الطريقة عزيزي المشاهد، بالتالي حينئذ ستنعم بجهاز هضمي أفضل. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول الزنجبيل؟ علاج البروستاتا. يعد الزنجبيل أحد الخيارات العلاجية التي يمكنك اللجوء إليها للمساعدة في علاج أمراض البروستاتا. وقد أثبتت دراسة حديثة أجريت في عام 2022 أن تناول الزنجبيل بشكل منظم يوميا مع بعض الأدوية المخصصة لعلاج التهاب البروستاتا ساهمت في علاج تضخم البروستاتا بنسبة 45% لدى بعض الأشخاص الذين هم فوق سن 50 عاما. فيتميز الزنجبيل بخصائص مضادة للأكسدة ومضادة للالتهاب ومثبطة لفرط التكاثر الخلوي، وهو ما يشير إلى دوره كعامل وقائي كيميائي، إذ يقضي الزنجبيل على عدد من الخلايا السرطانية المختلفة في البروستاتا نتيجة لتأثيره المثبط لنمو الخلايا السرطانية. كما يحتوي الزنجبيل على الزنك وفيتامين سي، واللذان يساعدان في الوقاية من العدوى والالتهاب وتحفيز الجهاز المناعي. ويحتوي الزنجبيل على عنصر البوتاسيوم الذي يعزز وظائف العضلات والأعصاب ويحافظ على الدورة الدموية الطبيعية. كيف يمكننا استخدام الزنجبيل؟ يمكن استخدام الزنجبيل بالعديد من الطرق المختلفة، مثل إضافته إلى الشاي أو العصير أو الطعام كأحد التوابل، كما يمكن تناوله طازجا. طريقة تحضير وصفة الزنجبيل لعلاج البروستاتا. المكونات: جذر زنجبيل 5 سنتيمتر، كوب ماء ساخن، نصف فنجان زيت زيتون، ملعقتين عسل نحل، 3 مسامير من القرنفل. طريقة التحضير والاستخدام: نقوم بتقطيع جذر الزنجبيل إلى مكعبات صغيرة، ومن ثم يتم نقع مكعبات الزنجبيل ومسامير القرنفل في كوب الماء الساخن وتغطية الكوب جيدا لمدة 10 دقائق، ومن ثم نرفع الغطاء عن الكوب ونصفي المزيج من الشوائب، ونضع ملعقة من زيت الزيتون على المزيج، ونضيف كمية عسل النحل حسب الرغبة، ويتم شرب فنجان من هذا المزيج قبل النوم ب60 دقيقة. علاج مرض السكري. يعتبر الزنجبيل من أفضل المشروبات الطبيعية والصديقة لمريض السكري، حيث أنه يخفض نسبة السكر في الدم، يقلل من مقاومة الخلايا ويزيد من حساسيتها للأنسولين، يعزز نشاط خلايا البنكرياس في إفراز الأنسولين، يؤثر على عملية أيض كل من الكربوهيدرات والدهون. فتناولك لفنجان من مشروب الزنجبيل يوميا سوف يساعد على استقرار مستويات السكر في الدم، فضلا عن الوقاية من مرض السكري لدى الأشخاص الذين لديهم مخاطر أكبر للإصابة بالمرض. علاج دهون الكبد. من الطبيعي وجود نسبة من الدهون وترسبها حول الكبد، فتبلغ نسبة الدهون الطبيعية على الكبد من 5
إلى 10%، ولكن وجود دهون زائدة ومتراكمة على الكبد هو أمر مقلق ويزيد من فرص الإصابة بأمراض خطيرة ومضاعفات صحية. وللتخلص من الدهون الزائدة على الكبد لابد من زيارة الطبيب أو البدء بتناول مشروب الزنجبيل المطحون، فهو مشروب مهم لحرق الدهون في الجسم. فقط قم بإضافة ملعقة من الزنجبيل المطحون في كوب واسكب عليه ماء ساخن وأضف ملعقة عسل نحل للتحلية وتناول المشروب وهو دافئ. علاج الضعف. يعمل الزنجبيل كمادة موسعة للشرايين والأوردة، مما يساعد على زيادة تدفق الدم لمختلف مناطق الجسم ومنها الأعضاء الذكورية. وكما يحفز الزنجبيل من إنتاج هرمون التستوستيرون المسؤول عن تعزيز الخصوبة في الجسم. كما يعمل الزنجبيل على خفض مستويات ضغط الدم، والذي وجد أنه يساعد بشكل فعال في علاج الضعف. وكما أن من فوائد الزنجبيل للرجال أنه يعد أحد مميعات الدم التي تمنع التجلطات والتخثرات من التراكم في الأوعية الدموية، وبالتالي توسيع الأوعية الدموية وتحسين تدفق الدم لأعضاء الجسم. تقوية المناعة. يحتوي الزنجبيل على نسبة كبيرة من فيتامين سي، وهو من العناصر الغذائية الأساسية للحفاظ على مناعة الجسم. لذا فتناول الزنجبيل باستمرار يعزز من مناعة الجسم، وبالتالي يقي من الأمراض ويحسن الصحة بشكل عام. علاج ضغط الدم المرتفع. يحتوي الزنجبيل على أعلى مستويات مضادات الأكسدة مقارنة بالمواد الطبيعية الأخرى، فالزنجبيل لديه القدرة على تقليل قوة تدفق الدم في الشرايين، مما ينتج عنه تخفيض ضغط الدم المرتفع، وبالتالي فإن الزنجبيل يقي من أمراض القلب ويقلل من خطر التعرض للسكتة القلبية. علاج الصداع. يعد الزنجبيل أحد العلاجات المنزلية الفعالة لعلاج الصداع النصفي، فهو يعمل على تقليل إفراز هرمون البروستاغلاندين، والذي يحفز التهاب الأوعية الدموية بمنطقة الرأس، مما يساهم في التخلص من الصداع النصفي. وللاستفادة من الزنجبيل في علاج الصداع ينقع جذر الزنجبيل في الماء المغلي، أو يتم مزج كميات متساوية من عصير الليمون والزنجبيل، ويتم تناول هذا المشروب مرة أو مرتين في اليوم. علاج ديدان البطن. هل تعلم عزيزي المشاهد أن وجود ديدان البطن تعد من أخطر المشاكل الصحية التي تجلب الضرر للجهاز الهضمي والمشكلات الصحية الأخرى؟ فديدان البطن عندما تستوطن أمعائك تتسبب لك في العديد من الأمراض المزمنة، والتي منها قرحة المعدة وقرحة القولون، تليف الكبد. والضرر الكبير من هذه الديدان أنها تستطيع أن تنمو في أمعائك دون أن تشعر. ويكمن الخطر عزيزي المشاهد أن هذه الديدان لا تتسبب في أي أعراض في بداية الإصابة بها، ولكنها عندما تتمكن من جسمك سوف تجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، مثل ألم شديد في منطقة البطن، الإسهال المستمر، ويمكن أيضا أن تتسبب في الإمساك الشديد مع الشعور برغبة مستمرة في القيء، وأيضا الشعور بالانتفاخ بعد تناول الطعام. ومن أبرز العلامات الشائعة أيضا هي الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق والخمول. وكما يمكن أن ترى تلك الديدان في البراز في حال الإصابة بالديدان الدبوسية، إضافة إلى أنك سوف تجد نفسك تخسر الوزن بدون سبب. فكيف يمكننا علاج تلك الديدان؟ إنها حركة بسيطة بقطعة من الزنجبيل الطازج تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على قتل الديدان فورا. وهناك وصفتان يمكنك الاعتماد عليهم للتخلص من هذه المشكلة. الوصفة الأولى هي خليط الزنجبيل مع الماء، وهنا نقوم بنقع جذر زنجبيل 3 سنتيمتر بعد تقطيعه إلى مكعبات صغيرة مع كوب من الماء المغلي، ونحلي المزيج بملعقة عسل النحل وتناول هذا المزيج، والأفضل أن يكون ذلك في الصباح على الريق. والهدف هو إيصال منقوع الزنجبيل كامل إلى الأمعاء. فمن خصائص الزنجبيل الصحية أنه يقوم بدور مميز في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن يعاني من ديدان المعدة. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع وتكون نتائجها خلال 4 ساعات فقط، وهي تحاميل قطعة زنجبيل المنقوعة في زيت الزيتون، أي وضع قطعة صغيرة من الزنجبيل في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو إحضار قطعة من الزنجبيل ونقعه في زيت الزيتون لفترة 12 ساعة، وبعد ذلك استخدامه كتحميلة في فتحة الشرج، والحرص على مكوثه في منطقة القولون لمدة 7 دقائق، وبعد ذلك من الممكن أن تخرج قطعة الزنجبيل مع البراز. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.